السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة المطبخ الجزائري. الفيديو تاع اليوم جبت لكم وصفات مفيدة للجسم وسهلة التحضير وما تديلكمش الوقت بدون فرن. راح نديروا وصفة سمك التونة مع تتبيلة رهيبة ويجيكم السمك تاعكم بزاف بنين، وراح نرافقها مع السلق. الطريقة تاعو راح تكون سهلة وبسيطة وفي متناول الجميع. راح نبداو بسمك التونة. لهنا عندي شرائح شريتهم من عند البائع تاع السمك، قطعهم لي هو. كي روحت للدار لهنا هذه لابو نحيتها انا، لازم تستعملوا بالسكين وتنحوا كامل لابو تاعو، متخلوش لابو. وحكمت نظفتو. كي نظفتو طريقه التنظيف تاعو تحكموا تحطوه في الماء والخل، وتقدروا تضيفوا ليه حتى الماء، تضيفوا ليه الملح، ولا تحبوا تستعملوا ماء وخل بركه. تخلوه في الماء وتنظفوه مليح، بك تحطوه في الكسكاس تخلوه حتى ينشف تماما. نجيب لا بلونش، تحبوا تقدروا تستعملوا حتى الريسيبيون، ما كاين حتى مشكل. نحطوا الشرائح تاعنا بالطريقه هذه. لهنا ديما الشرائح حسب افراد العائله وانتم لكم الاختيار. لهنا لا درت لا بلونش باش نتحكم في لي زيبيس. لهنا اول حاجه نديروا على الجهه هذه كميه من الملح، رشات خفيفه، ما تكثروش الملح باش ما تروحش هذيك البنه تاع السمك. نزيدوا رشات من الكمون، ديما غير تمشيو بالرشه، ما تكثروش بزاف باش ما يفقدش البنه. وتقدروا تستعملوا حتى الريسيبيون، تحطوا كامل لي زيبيس في الريسيبيون، باك تحطوا عليها تتبيله. لهنا راني نستعمل في الفلفل الحلو، تحبوا حار ولا حلو، لهنا راني راح نستعمل الحلو، وتقدروا تستعملوا الحار، واللي يحبها حاره بزاف يقدر يضيف لها حتى الهريسه. لهنا راح نحط ثوم مربيته في العراق، نعرفوا السمك انه يحب الثوم بزاف. راح نستعمل ايدي لهنا باش نتاكد انه التتبيله دخلت في الحوت تاعكم. نزيد نقلب على الجهه الاخرى، وراح ندير نفس الطريقه، نديروا الملح ولي زيبيس اللي درناهم قبيلاتي. نقلب من الجهه الاخرى وندير الفلفل الاسود. هذه التتبيله تجيكم بزاف بنينه. انا اليوم مانيش راح نديرو في الفرن، وكان جيتو راح ديروا الفرن تضيفوا ليه الزيت، بس انا اليوم كي راح نقليه في الزيت مانيش راح نحكم ندير ليه الزيت. نجيبوا ريسيبيون ونحطوا فيها السمك هذا. الخطوه هذه درك نغطيه ونخليه في الثلاجه على الاقل ساعه باش يشرب التتبيله تاعو ويجيكم بنين. فيما يخص الوصفه الثانيه، عندنا كميه من السلق، هذه ربطه كامله، حكمت غسلتها وخليتها نشفت وقطعتها الى قطع. شوفوا القطعه كيفاه تكون. عندنا لهنا حبه تاع طماطم ربيتها في العراق، قطعه تاع الزر، تحبوا تقطعوه قطع صغيره ولا تحكموا ترحوه في الروبو، لكم الاختيار، ولا تقدروا تستعملوا حتى اللحم المفروم. حبه بصل صغيره مقطعه الى قطع، كميه قليله من الفلفل. انا هذا الفلفل راهو حار بزاف، على هكذا استعملت كميه قليله، وانتم كي تعودوا تستعملوا الحلو استعملوا حبه كامله وقطعوها الى قطع. درك نمروا لتحضير الوصفه. في مقلاة على النار راح نحط 2 ملاعق تاع زيت يكونوا ملايه، ونخليهم يسخنوا ونضيف عليهم السلق. لهنا ما تشوفوش الكميه كبيره ربطه كامله، بعديك راهو راح يتبدل اللون تاعو الشكل تاعو وتولي الكميه قليله. راهو مفيد بزاف للجسم، لازم تدخلوه في الوصفات تاعكم. راني دايرته في الفرن، ماذا بكم ادخلوا شوفوا الوصفه في صندوق الوصف. انا اليوم حبيت نستعمل مقله واحده باش ما تعبوش رواحكم. نديروا على الاول السلق ونبقاو نحركوا فيه حتى يذبل وتقلل الكميه تاعو. لهنا راني حطيت السلق وبديت نحكم نقلب فيه حتى تحسوه ذبال، وبدت الكميه تاعو تنقص. شوفوا ماشي كيما حطيته المره الاولى. لهنا تقدروا تقلوه بس في المقلاة بالطريقه هذه ب2 ملاعق تاع زيت، ولا تقدروا تحطوه في الفور، بس حنا نفضل هذه الطريقه باش يقعد محافظ على القيمه الغذائيه تاعو في نفس الوقت ما يديركمش الوقت. لهنا راهو تقلى، لازم تخلوه يتقلى مليح حتى يولي شكله بالطريقه هذه. درك نحيه من المقلاة ونرجعو نكملوا باقي الوصفه. في نفس المقلاة
نديرو 3 ملاعق تاع زيت. مكلاه تغسلوا المقلاة خلوها كيما راهي، جوست تنحو السلق منه وتعاودوا ترجعوا تكملوا الوصفه في نفس المقلاة. نضيفوا لها البصل، لازم تقطعوه الى قطع ونخلي البصله تتقلى. نضيف معاها صدر الدجاج. هذه الوصفه تجيكم بزاف بنينه ومام سهله، كل شيء في المقلاة، بزاف مفيده للجسم. ماذا بينا نديروا وصفات تكون مفيده للجسم ونعطوا طاقه لجسمنا. حتى الناس اللي دايرين ريجيم يقدروا يديروا الوصفه هذه، خاطرش كلها فوائد، فيها البروتينات، والسلق راهي الفوائد تاعو معروفه. الفلفل فيه الفيتامين سي، والطماطم كان مفيده للجسم. كي تشوفوا البصله تبالت نضيفوا كميه الفلفل. لهنا راني استعملت كميه قليله خلاص تاع فلفل، خاطرش الفلفل هنا راهو حار بزاف، على هكذا ما كترطش. وتقدروا تستعملوا حتى الفلفل الحلو، يكونوا عندكم ولاد ما يتناولوش الحار، تقدروا تستغنيوا على الفلفل الحار. في هذه المرحله نضيفوا الطماطم اللي رفيناها، لازم تربوها مثلا تقطعوها الى قطع. نضيفوا كميه من الهريسه، اللي ما يحبش ما يديرش. نضيفوا الملح ما تكثروش، والفلفل الاسود، لان هذه التوابل راح نستعملها غير ملح وفلفل اسود، ونحرك. في هذه المرحله نضيفوا عليها السلق اللي قبيلتي حمصناه في المقله، ونخلوه يتقلى مع هذيك لاصوص اللي درناها ويتجمر. كاينين الناس يتناولوها بالطريقه هذه، وتقدروا بعد ما يكمل يتجمر تقدروا تضيفوا لها البيض وتجيك شغل الاومليت. لهنا نغطيها ونخليها على نار هاديه حتى نشوفوه تشرب هذيك لاصوص، ونطفوا عليه النار. بعد ما يتشرب السمك التتبيله هذه خرجته من الثلاجه. لهنا في هذا الصحن حطيت سميد، وتقدروا تستعملوا حتى الفرينه، انا نحب نديرو بالسميد. نرمدوا الحبات فيه راح يجوا مقرمشين ومن داخل يجوا طريين. شوفوا الطريقه سهله. المهم انتم خلوه هذيك المده اللي قلتها لكم، وكل ما تخلوه مده اطول راح يجيكم بنين، خاطرش راح يتشرب هذيك التتبيله. ولهنا اللي ما تحبش السميد والفرينه تقدر دير حتى الخبز المرحي، لهنا انتم كيما تحبوا. وكي تكونوا راح تستعملوا هذا السمك في الفرن ديروا نفس هذه التتبيله في ريسيبيون، غير ضيفوا لها الزيت خاطرش باش ما يجيكمش ناشف. لهنا كي راح نقليه في المقلاة، ما حبيتش ندير في التتبيله الزيت. نرمد كامل الكميه بالسميد هذا ونروحوا نقلوه في المقلاة. في المقلاة حطيت الزيت وشعلت النار، لازم تخلوا الزيت يسخن مليح، وتحطوا تقلوا الشرائح تاع السمك التونه، راح يجي بزاف بنين. ما تبقاوش تقلبوا فيه، خلوه حتى يحمر من تحت باش تقلبوا الحبه. درك نقلبوها، لازم النار تكون نار متوسطه، ما تعلوش بزاف النار. شوفوا اللون تاعو كيفاه يجي. ونزيد نخليه يطيب من الجهه الاخرى. نكمل كامل الاطباق تاعي نوجدها، وتشوفوا كامل الاطباق في شكلهم النهائي. الاطباق اللي درناها نهار اليوم راهي واجده، اطباق خفيفه وفي نفس الوقت مفيده للجسم. سمك التونه شوفوا كي خليته، شوفوا شكله كيفاه جا هايل. قدمته مع البطاطا. ولهنا في هذا الصحن حطيت هذيك اللي درتها بالسلق والدجاج. كما قلت لكم تقدروا تضيفوا في الاخير، ضيفوا لها البيض، اللي يحب البيض يديرها بالبيض والمعنوس. لهنا حطيت طبق فردي، ولهنا سلطه مشويه. ان شاء الله اطباقنا نهار اليوم تكون عجبتكم، وتبارطاجيوها عبر جميع مواقع التواصل الاجتماعي، وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باه كل فيديو جديد نهبطوا تشوفوه. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.